دويرة. اصطفوا حوالي الدويرة. عالتل تبع الدويرة هيك التفوا حواليها أجمعين، ما في. بقى تقول شي 6 7 حواليهم مطوقين بالمقاتلين، شي 6 7 بقوصوا، بيقول له لهيدا بس قوصنا هيدا، بيقول له لهيدا لمه كبوا بالجورة، بلمه بكبوا بالجورة، كمان هيدا كمان، يعني بالدور بالتسلل هيك تصير. هيك صارت المجزرة. 3 ب14، الأربعاء ب15، الخميس ب16. نزل ثاني يوم نهار الخميس على السكن كلنا سوا، بخبرنا مارون بيقلنا نحن رايحين على صبرا وشتيلة، وشعارنا كبير صغير مقمط بالسرير، ما في يا ارحمي.